B. المطلوب 2 مسقط جانبي كامل، معناته ما فيها شغل المسقط الجانبي، مو لكن مسقط افقي كامل. تجميع رقم 2 مسقط غير مسقط. كذا رقم 1، هذا امامي، هذا رقم 2 امامي. تثبيت الأجساد، تثبيت التثبيتات ما تقدر تثبتها. Thank you.